ما صدقش. تخيل اللي كيليان مبابي عنده record يفوت به ميسي وكريستيانو. كيليان مبابي سجل 400 هدف في عمره 26 سنة فقط. كريستيانو ماركيهم في 28 سنة وميسي ماركيهم في 27 سنة. مبابي في 26 ماركة 400 هدف، فاتهم الزوز، فات اسطورتين الزوز، فات كريستيانو وفات ميسي. ليه؟ ومازالوا له زوز بونت وبركة ويولي الهداف التاريخي لفرنسا. السيد 26 سنة سكر ستاجات الكرة الكل. كاس العالم هزو ميسي، هزو في اخر مسيرته، وكريستيانو مازال يحلم شي كاس العالم. مبابي هزو من عمر 20 سنه. شنو مازال باش يسكر؟ شنو مازال في مسيرته ويسكر الكورة؟ دوري ابطال اوروبا ومازالت له كره ذهبيه. هذم الزوز مسالة وقت لا غير، مسالة وقت لا غير. وكيليان مبابي يسكر كره القدم في عمره 27 28 سنة ومازال عنده carrière القدام. حسب رايكم اكتبوا لي في التعليقات، هل يوصل 900 هدف؟ وهل يقدر يفوت كريستيانو ميسي في الاهداف؟ وهل قادر انه يحطم الارقام القياسية اللي عملوها الثنائي هذا كريستيانو ميسي؟